وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وإنك لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين ألم نجعل له عينين وما أدراك ما العقبة ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين
أو مسكينا ذا بالصبر وتواصوا